شو؟ ما تفكري بالكذبة بدك تكذبيها لأهلك بعد ما أحكي لهم القصة؟ لا، ترك أمري لله، وإن شاء الله الله ما رح يتركني. يا ريتك من الأول خفتي من الله وما عملتي اللي عملتيه. لك ردي، ولك ردي. الله بيعلم. انت اكبر كذبة عشتها بحياتي. ما رح احكي شي لأهلك، انت احكي اللي بدك اياه. ليش هيك عملتي؟ والله ما حدا حبك بالدنيا مثل ما حبيتك. بدي اياك تعرف شغلة، أنا بحبك كتير، بحياتي ما حبيت حدا غيرك. هلا إذا أهلي بدهم يقتلوني، بدي إياك تتأكد إنه إذا متت رح موت وأنا بحبك. قومي انقبري بالعيلة جوا. أنا لازم أفكر أكثر. حرام أهلك ينفضحوا قدام الناس ويعرفوا إنه بنتهم ساقطة وواطية، ف رح أجل الموضوع شوي. لك ما سمعتي؟ قلت لك قومي انقبري لجوا. يا حبيبي خلي الماضي يروح ويضل القلب راضي، عم نبكي عالمر وأوهامه، لو نحكي عالعمر وأحلامه، وما نخاف تعا ما نخاف. ما بخاف انسى هالحقيقة ولو شي نهار، ما بخاف كون معك جريئة وما انهار، شو بخاف ارضى باللي انكتب لي بحياتي، اصرخ وما حدا يسمع آهاتي، ما بخاف. حاسس حالي ضايع وماني عارفان شو بدي اعمل. الله يفرجها عنك. شو صاير معك؟ ما بعرف شو بدي اقول لك. إذا الحكي بريحك يا ابني.